أحد من أهم المشاريع الرائدة بالستينات بلبنان مهرجان بيروت للأفلام الفنية الوثائقية باف، كرس نسخته الرابعة هالسنة للشباب بهدف بيئة أفضل على أمل التغيير، فاندرجت النسخة الرابعة تحت عنوان الغد. المهرجان بيخلص اليوم بس بنفس الوقت بيستمر بالمدارس ل 22 مع فيلمين، فيلم عن تمثال الحرية ليدي ليبرتي، وفيلم عن البيئة وعن المي بلبنان، لأنه بنفس الوقت المهرجان طلق السنة حملة اسمها ما في مي ما في حياة. وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. أكثر من 200 عرض أفلام صاروا بلبنان كله، حوالى 140 عرض خارج بيروت و60 بالميتروبوليس، أفلام وثائقية عن الفن من كل الأنواع، كل مجالات الفن. بعد عرض سلسلة من الأفلام على مرحلتين، اختتم هالمهرجان فعالياته بالانستيتو فرانسي بعرض وثائقين، الأول بيحمل عنوان ليزيو دو لا بارول والثاني كليلة ودمنا، على أمل اللقاء السنة المقبلة بالنسخة الخامسة. لو تسرق عيوني الحكي، عيوني الحكي تبقى الأغاني كل Le BAF, en fait, je l'ai découvert quand donc Alice, la directrice du festival, nous a contactés pour nous dire qu'elle avait sélectionné le film donc à Beyrouth. Alors le film, donc, c'est Les yeux de la parole. C'est du coup, on est très fiers de pouvoir le présenter ce soir. Et c'est notre première fois au Liban. Donc je suis en compagnie de l'équipe du film. كتير كتير غنية، كتير غنية وكتير فيها variety. ولا كتير انجويبل، فيري انجويبل. انا من الناس اللي اجوا وحضروا كل الافلام. هن في كتير هيك نشاطات بس في قليل كتير شباب عم بيشتركوا وعندهم وقت يجوا، اما ما بعرف شو هو السبب، بس صاير يعني الثقافه الفرنسيه كتير ما كتير مثل ما لازم تكون ومثل ما كان. Au début, j'ai commencé à dessiner avec les doigts, après j'ai passé à dessiner avec la main, puis avec les bras, puis avec des raquettes et toutes sortes d'outils. Arkaïque, mais ça veut dire que tu as un peu de soin, mais on a un peu de soin.